Estamos aquí. I saw you yesterday with the ball, eh? The ball, yeah. لاعب شاب افريقي عثمان. Bonsoir à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Je suis ravi et honoré d'être ici. Donc c'est une fierté pour moi de vous montrer le trophée aujourd'hui. C'est une première pour moi. Je voulais remercier, j'ai beaucoup de gens à remercier parce que c'est grâce à mes coéquipiers en sélection, c'est grâce à mes coéquipiers, au coach qui est ici, coach Wabi, qui a créé une équipe. National Team of the Year, men. Wow. Morocco U20. السلام عليكم, bonsoir à tous. Très honoré de pouvoir recevoir ce prix, mais surtout, bien entendu, qui représente pas juste une équipe, tout un pays, toute une DTN, de nombreuses personnes qui ont cru en nous. Et donc moi, je voudrais remercier tout le monde. Elle a derrière moi avant l'honneur et le plaisir d'annoncer le meilleur gardien de l'année, qui est Yassine Bono. السلام عليكم. اول حاجه كنبغي نشكر المغرب. اول حاجه كنشكركم على هذه الجائزه هذه وعلى هذا الحفل الرائع. كنبغي نحيي الحراس اللي معايا، صراحه حراس كبار وحتى هما يستاهلوا هاد الجائزه. كنبغي نشكر كاع الزملاء ديالي، يعني اللاعبين وكاع الناس اللي تيخدموا. كنخدم به يعني كل نهار، لا في نادي الهلال لا في المنتخب الوطني، اللي بلا بهم صعيب تفوز بهاد الجائزة الفرديه. واخر حاجه، كنهدي هاد ال trophée هذا لجلاله الملك محمد السادس نصره الله. كنهديه لكاع الشعب المغربي اللي كيساندنا واللي ان شاء الله نديرو داكشي اللي في جهدنا باش نعطيو داكشي اللي كيستاهل ان شاء الله. تنبغي نشكر الاهل ديالي والاصدقاء ديالي، كاع الناس اللي كيخدموا بجنبي، اللي تيساعدوني ديما. شكرا وديما المغرب. One, two, three. Ghislaine Gerard. اولا السلام عليكم. Vraiment انا صراحة فرحانة بزاف هاد التتويج هذا. فبالنسبه ليا مش مجرد جائزه، وانما هي ثمره ديال التعب، ديال التضحيات، ديال العمل متواصل باش نقدر نهز هاد الجائزة اليوم. انا فرحانة وكنحمد الله وكنحمد الله ونشكرو على التوفيق هذا. وكنبغي نشكر صاحب الجلالة على الدعم ديالو المتواصل، للرياضة والرياضيين، واللي الحمد لله حنا كمغاربة كنشوفوا ثمرة ديال التعب، ثمرة ديال الخدمة، هاد الإنجازات اللي كنحققوها اليوم. حنا فرحانين بجميع الرياضيين وجميع المغاربة اللي كيشاهدوا باش يهزوا رايه ديال المغرب. وكنبغي نشكر ايضا العائلة ديالي والام ديالي والاخوة والاصدقاء وال manager ديالي اللي دائما واقفين في ظهري ودائما كيدعموني في طيلة هذه ال carrière ديالي. كنبغي نشكرهم وكنبغي نهدي لهم هذه الجائزة هذه. وايضا كنبغي نشكر الجامعة الملكية على راسها السيد الرئيس فوزي القجع على 1 2 3 أكرم. ورونا ولا بالبال 10 حكيمي Ballon d'Or Afrique. Let's go.